رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. كنا وصلنا إلى باب نواقض الوضوء. قبل أن نبدأ في هذا الباب نذكر بعض الضوابط المتعلقة بباب المسح على الخفين. من هذه الضوابط أن المسح يكون على 4 حوائل: الخف والعمامة والخمار والجبيرة. المسح يكون على 4 حوائل: الخف والعمامة والخمار والجبيرة. والضابط الثاني: يشترط لكل الممسوحات الطهارة بالماء. والضابط الثالث: المسح على الخفين من الرخص الشرعية، من العزائم والضابط الذي يليه: مدة المسح مؤقتة في غير الجبيرة. من الرخص نعم. والضابط الذي يليه: المسح على الخفين مقيد بالحدث الأصغر. قلت أنا مدة المسح تكون من حدث بعد لبس، ذكرت هذا. الذي يليه: مدة المسح تكون من حدث بعد لبس. متى ظهر بعض محل الفرض أو تمت المدة للماسح على الخف استأنف الطهارة. متى ظهر بعض محل الفرض أو تمت المدة للماسح على الخف استأنف الطهارة. نعم، هذه أبرز الضوابط. طبعا ذكرنا هناك قواعد عامة قد سبقت الإشارة إليها كقاعدة اليقين لا يزول بالشك، لأننا ذكرنا بعض المسائل المتعلقة بها. قاعدة المشقة تجلب التيسير أيضا لها تطبيقات في باب المسح على الخفين وغيرها. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب نواقض الوضوء أي مفسداته، وهي 8. أحدها الخارج من سبيله، وأشار إليه بقوله: ينقض الوضوء ما خرج من سبيله، أي مخرج بول أو غائط ولو نادرا أو طاهرا كولد بلا دم، أو مقطرا في إحليله، أو محتشا وابتل، لا الدائم كالسلس والاستحاضة فلا ينقض للضرورة. نعم. قال: باب نواقض الوضوء، ثم بين المعنى. قال: أي مفسداته. وبعضهم يعبر بالمبطلات وبعضهم يعبر بالموجبات، وكلها تعبيرات سليمة وهي تؤدي المعنى. قال: وهي 8. وسبق أن ذكرنا أن المذهب إذا ذكر شيئا على سبيل العد فدليله الاستقراء. قال: أحدها الخارج من سبيل، وأشار إليه بقوله: ينقض الوضوء ما خرج من سبيل، أي مخرج بول أو غائط ولو نادرا. ولذلك يقولون الخارج من السبيل ناقض مطلقا. الخارج من السبيل ناقض مطلقا. والذي يخرج من السبيل إما بول أو غائط أو ريح أو مذي أو مني أو ودي، هذه كلها خوارج، يعني تخرج من السبيل. ويدل عليها أدلة. فمن الأدلة الدالة على ذلك قول الله جل وعلا: أو جاء أحد منكم من الغائط. وحديث صفوان بن عسال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كنا سفرا لا ننزع خفافنا 3 أيام ولياليهن إلا من جنابة، ولكن من غائط وبول ونوم. فذكر هنا في هذا الحديث إضافة إلى الغائط البول والنوم. يدل على الريح حديث: لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. وهناك دليل آخر: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ.
ودليل المذي حديث علي رضي الله عنه: كنت رجلا مذاء فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أما المني ففيه الغسل، وأما المذي ففيه الوضوء. والاستحاضة وهي نوع من الدم أيضا دليلها حديث فاطمة بنت أبي حبيش: توضئي لكل صلاة. والإجماع أيضا يدل على النقض بهذا الخارج، حكاه ابن المنذر وابن قدامة. هذا جمع من الأدلة التي استدل بها الفقهاء على هذه المسألة. قال: الخارج من سبيل قبلا أو دبرا، وأشار إليه بقوله: ينقض الوضوء ما خرج من سبيل. وما هنا تعتبر من ألفاظ العموم، فتعم كل خارج من سبيل. قال: ولو نادرا أو طاهرا. الطاهر الذي يخرج من السبيل قالوا كالمني والريح. ومثل عليه المصنف أيضا قال: كولد بلا دم أو مقطرا في إحليله. طبعا هذا التمثيل بولد بلا دم هذا يصدق عليه الوصفان، أنه نادر وطاهر. فكون الولد يخرج بلا دم هذا نادر، ولو حصل وحدث هذا فإن هذا الولد الذي يخرج بلا دم طاهر. فقوله هنا: ولو نادرا أو طاهرا كولد بلا دم، يعني هذا المثال يصدق عليه الوصفان. قال: أو مقطرا في إحليله، يعني قطر في الإحليل شيء، والإحليل هو رأس الذكر، الفتحة التي في رأس الذكر. قال: أو محتشا وابتل. قالوا مثل من حشى شيئا في قبله أو دبره وحصل فيه ابتلال، فإن هذا أيضا ناقض. طبعا ذكر الشراح أن من احتشى شيئا فإنه لا يخلو من صور: أن يكون في الدبر فينقض مطلقا، ابتل أو لم يبتل. لماذا؟ من عنده إجابة؟ هم يذكرون علة دقيقة هنا. قالوا: لأن الدبر منفذ، الدبر يعتبر منفذا إلى الجوف، وبالتالي فما دخل عن طريق الدبر، ولذلك يبنون عليه حتى أحكام في الصيام. نعم، يبنون. ولذلك ترى إذا جمعت أنت المسائل المتناظرة تجد أن غالب الفقهاء يضطردون، يذكرون هنا مثال لكن له أصل، وهذا الأصل له مثال آخر في موضع آخر، وهكذا. إذن قلنا إذا كان الاحتشاء في الدبر فهو ناقض، ابتل أو لم يبتل. إذا كان في القبل وابتل كما ذكر المصنف، أو محتشا وابتل، فهو ناقض. إذا كان في القبل ولم يبتل، لأن قال: أو محتشا وابتل، فلا بد أن له مفهوم لهذه العبارة، أنه إذا لم يبتل، فالمذهب أنه ليس بناقض. نعم. لماذا؟ قالوا: لأنه ليس بين المثانة والجوف منفذ بخلاف الدبر. قال: لا الدائم كالسلس والاستحاضة فلا ينقض، يعني من حدثه دائم كمن به سلس بول أو امرأة مستحاضة فلا يحصل النقض بذلك. قال: للضرورة والحرج والمشقة واقعة في مثل هذا، لأن لو ألزمناه كلما خرج منه خارج بالوضوء فإنه يتبعه حرج ومشقة عليه. نعم، تفضل. والثاني خارج من بقية البدن سوى السبيل، إن كان بولا أو غائطا قليلا كان أو كثيرا، أو كان كثيرا نجسا غيرهما، أي غير البول والغائط، كقيء ولو بحاله، لما روى الترمذي أنه صلى الله عليه وسلم قال: توضأ. والكثير ما فحش في نفس كل أحد بحسبه، وإذا استد المخرج وانفتح غيره لم يثبت له أحكام المعتاد. هذا الناقض الثاني. الناقض الأول قلنا الخارج من السبيل ناقض مطلقا، وعبارة مطلقا دائما إذا ذكرها الفقهاء لها دلالة، فهم يقصدون طاهرا أو غير طاهر، نادرا أو معتادا، قليلا أو كثيرا، هذا معنى مطلقا إذا قالوا. لكن لما جاء هنا الخارج الثاني قال: الخارج من بقية البدن على نوعين: إما أن يكون بولا أو غائطا،
وإما أن يكون غيرهما. قال فإن كان بولا أو غائطا وخرج من غير السبيلين فهو ناقض مطلقا قليلا أو كثيرا. واستدل الشراح لذلك بالحديث الذي ذكرنا حديث صفوان ولكن من غائط وبول ونوم. قالوا وسواء كان السبيلان مفتوحين أو مسدودين، وسواء كانت الفتحة فوق المعدة أو تحتها. ولماذا يقولون هذا؟ لأن هناك أقوال أحيانا أوجه في المذهب وأحيانا أقوال في المذاهب الأخرى، يفرقون بين إذا كانت طبعا المقصود الخارج من غير السبيلين من فتحت له فتحة ليخرج منها الخارج، هذا بول أو غائط أو نحوه، كما في بعض العمليات الجراحية التي نعرفها وندركها. ففي المذهب أنه إذا كان بولا أو غائطا فهو ينقض مطلقا، سواء كان السبيلان مفتوحين أو مسدودين وكانت الفتحة فوق المعدة أو تحتها وكان الخارج قليلا أو كثيرا فهو ناقض. لكن إذا كان غير البول والغائط قال إن كان كثيرا، يعني إذا كان الخارج من غير السبيلين ليس بولا وغائطا فينقض بقيود. القيد الأول أن يكون كثيرا، والقيد الثاني أن يكون نجسا، يعني لا بد فيه من قيدين. القيد الأول أن يكون كثيرا وعبر عنه قال أو كان كثيرا، والثاني أن يكون نجسا. قال أو كان كثيرا نجسا غيرهما، يعني غير البول والغائط. ومثل عليه قال كقيء ومثله الدم والصديد. قال كقيء ولو بحاله. ما المقصود؟ لم يتغير. يقول لو شرب ماء ثم استقاء الماء خرج الماء بحاله فأيضا هو ناقض. واستدل على ذلك بالحديث الذي ذكره، قال لما روى الترمذي أنه صلى الله عليه وسلم قاء فتوضأ. هذا الدليل الأول. والدليل الثاني قالوا حديث فاطمة بنت أبي حبيش إنه دم عرق فتوضئي لكل صلاة. وش وجه الدلالة من حديث فاطمة؟ بس إذا جيت تنظر لظاهر هذا الأمر أنه خارج من السبيل، صح؟ فليش استدلوا في المسألة هذه؟ بس ما هو الآن هم يتكلمون عن خارج من غير السبيل. دم الاستحاضة خارج من عرق. أحسنت. قالوا أنه جاء في الحديث إنه دم عرق. أيوة، فهذا وجه الاستدلال. قالوا أنه لما كان دم عرق يعني أن دل على أنه وإن كان مخرجه من السبيل لأن أصله ليس من السبيل. نعم. أيضا قالوا أن هذا روي عن ابن عمر وابن عباس وليس لهما مخالف من الصحابة، يعني النقض بالكثير النجس الخارج من غير السبيلين. والدليل الرابع أنه خارج يلحقه حكم التطهير، يعني يجب تطهيره فينتقض به الوضوء. هذه 4 أدلة لهم على هذه المسألة. طبعا عن الإمام أحمد رواية أخرى أن الخارج من بقية البدن سوى البول والغائط لا ينقض. واستدلوا أصحاب هذه الرواية قالوا الطهارة ثبتت بدليل شرعي ولا يجوز أن ترفع إلا بدليل شرعي، وليس هنا دليل ثابت في المسألة. يقصدون كل الأدلة اللي ذكرناها قبل قليل يمكن نقاشها، سواء في الاستحاضة سواء حديث قاء فتوضأ، يعني عليه نقاش من ناحية ثبوته ومن ناحية الاستدلال به وغيرها. أيضا قالوا أن كما تذكرون أن هذا ثابت عن الصحابة، فعن الصحابة آثار أخرى تدل على عدم النقض. فقد جاء أن ابن عمر عصر بثرة وصلى ولم يتوضأ، وورد عن الحسن أنه قال ما زال المسلمون يصلون في جراحاتهم. فقالوا مثل هذه الأدلة تدل على أنه حصل خارج من غير السبيلين ولم يحصل به النقض، وأجابوا عن أدلة القول الأول. هذه الرواية الثانية في المذهب. طيب، قال والكثير، احنا ذكرنا أن الخارج من غير السبيل لابد له من قيدين، كثير ونجس. أراد أن يبين ما هو ضابط الكثير حتى نقول هذا كثير. قال ما فحش في نفس كل أحد بحسبه، يعني حتى نعرف هذا كثير ولا قليل نقول الكثير ما فحش في نفس كل أحد بحسبه. ويستدلون على ذلك بأثر عن ابن عباس
رضي الله عنه: الفاحش ما فحش في قلبك. قالوا: ولأن اعتبار الإنسان بحال غيره فيه إلحاق للمشقة والحرج به. طبعا هناك أيضا رواية أخرى أن المعتبر ما فحش في أوساط الناس، أن حتى نقول هذا كثير، فاحش كثير، نحيله إلى ما فحش في أوساط الناس، فلا نعتبر غير المبالين الذين لا يهتمون بأمر النجاسة، ولا نعتبر الموسوسين المفرطين، يعني لا نعتبر المفرطين ولا المفرطين، وإنما نعتبر أوساط الناس. طيب، قال: وإذا استد المخرج وانفتح غيره لم يثبت له أحكام المعتاد. وإذا استد المخرج وانفتح غيره لم يثبت له أحكام المعتاد. ايش المقصود؟ يعني لو انسد عند الإنسان المخرج المعتاد وصار عنده فتحة أخرى، هل يثبت لهذه الفتحة الأحكام المعتادة الثابتة للمخرج؟ مثل أحسنت، ومثل اللمس والنظر ونحوها، يعني لمسها هل هو ناقض ولا ليس بناقض؟ لو لمست هذه الفتحة هل النظر إليها جائز أم غير جائز؟ هل يصح فيها الاستجمار ولا ما يصح؟ على المذهب لا يصح، هذه نجاسة لا يصح فيها إلا إزالتها بالماء. نعم، تفضل. الثالث زوال العقل أو تغطيته، قال أبو الخطاب وغيره: ولو تنجم ولم يخرج شيء إلحاقا بالغالب، إلا يسير نوم من قاعد وقائم غير محتل أو متكئ أو مستند. وعلم من كلامه أن الجنون والإغماء والسكر ينقض كثيرها ويسيرها، ذكره في المبدع إجماعا. وينقض أيضا النوم من مضطجع وراكع وساجد مطلقا، كمحتل ومتكئ ومستند، والكثير من قائم وقاعد، لحديث: العين وكاء السهي، فمن نام فليتوضأ، رواه أحمد وغيره. والسهي حلقة الدبر. هذا الناقض الثالث عبر عنه بقوله زوال العقل. ما هو دليل النقض بهذا؟ طبعا المصنف ذكر الدليل في آخر عرضه للمسألة، وهو حديث: العين وكاء السهي، فمن نام فليتوضأ. وذكرنا قبل قليل حديث صفوان أيضا، وهو يدل على المسألة: ولكن من غائط أو بول أو نوم، فذكر النوم. ومن الأدلة الإجماع على النقض بزوال العقل، وإنما وقع الخلاف في بعض هيئات النوم. الإجماع على أصل المسألة طبعا إذا زال العقل بجنون أو بإغماء فالإجماع مستقر بالمسألة، إنما الخلاف في النوم في بعض هيئاته فقط. والدليل الرابع قالوا أن زوال العقل مظنة النقض، أن زوال العقل مظنة النقض، ويقولون في قاعدة: المظنة تأخذ حكم المئنة، يعني الظن يأخذ حكم اليقين في مثل هذه المسائل. طبعا قال زوال العقل إما أن يكون باختياره كالسكر والبنج لمن يتداوى، وإما أن يكون بغير اختيار كالإغماء والجنون والسكر، كالإغماء والجنون. قال: أو تغطيته، زوال العقل أو تغطيته. قال أبو الخطاب وهو من فقهاء الحنابلة وغيره: لو تلجم ولم يخرج شيء إلحاقا بالغالب، يعني ولو تلجم ولم يخرج شيء إلحاقا بالغالب، فيريد أن يقول أن الإنسان إذا نام أو زال عقله فإن هذا ناقض، ولو حصل أنه تلجم إلحاقا بالغالب، فالغالب أن مثل هذه الأمور إذا زال عقل الإنسان لا يدري ما يخرج منه. طيب، قالوا: إلا يسير نوم من قاعد وقائم غير محتب أو متكئ أو مستند. اليسير ما مرجعه؟ العرف، قالوا لا حد له، مرجعه العرف. والكثير بعضهم عاد إلى العرف، وبعضهم قال هو سقوط المتمكن، وكونه يرى حلما، يعني بعضهم مثل الزركشي في شرحه على مختصر الخرقي قال: إذا رأى حلما فهذا خلاص كثير،
وإذا لم يره فهو قليل. وإذا رأى حلما وهو متكئ؟ لا، المتكئ ينقض. اي نعم، هو قال غير محتب أو متكئ أو مستند، هذا ايش؟ ينقض. نعم، لكن سيأتينا ما هو الهيئة غير التي لا يحصل فيها النقض. ولذلك قالوا لو كان الإنسان قائم متكئ أو مستند ينقض، حتى لو قائم متكئ أو مستند ينتقض وضوءه، ولو كان قاعدا متكئا أو مستندا ينتقض وضوءه، وهكذا. طيب، قال إلا يسير نوم من قاعد وقائم، يعني اليسير من القاعد والقائم ناقض ولا ما هو ناقض؟ ليس بناقض، لا ليس بناقض. غير متكئ، يعني لو كان متكئ أو محتبي أو مستند فهو ناقض، قائما كان أو قاعدا أو غير ذلك. طيب، ما هو دليلهم على عدم النقض باليسير؟ أحسنت، أن الصحابة رضي الله عنهم كانوا ينتظرون العشاء وتخفق رؤوسهم. قالوا ولأن القائم غالبا لا يستغرق في نومه، يعني مثل هذه الأحوال لا يحصل فيها الاستغراق في النوم. قال وعلم من كلامه، طبعا المحتبي ما معناه؟ قالوا هو الذي يجلس على إليتيه ضاما ركبتيه إلى صدره شادا لهما ونحوه. قال وعلم من كلامه أن الجنون والإغماء والسكر ينقض كثيرها ويسيرها، ذكره في المبدع إجماعا، ذكرنا هذا الدليل في المسألة. قال وينقض أيضا النوم من مضطجع وراكع وساجد مطلقا، يعني يريد أن يقول لك نحن التفريق عندنا في هيئتين، القائم والقاعد إذا كان يسيرا، أما المضطجع والراكع والساجد والمحتبي والمتكئ والمستند هذا كله ناقض، والكثير من القائم والقاعد أيضا ناقض. طبعا هناك أقوال أخرى في النوم أنه ناقض كثيره وقليله بغض النظر عن الهيئة. وهناك قول حكي وهو في المذهب أيضا، يعني وجه في المذهب أنه ليس بناقض، لكن هذا الإجماع يرده ولا يثبته. واستثنى بعضهم من النقض بالنوم نوم النبي صلى الله عليه وسلم، فقالوا أن نوم النبي صلى الله عليه وسلم ولو كثر فهو غير ناقض، لحديث أيوه ولا ينام قلب. فيكون حتى نجمع الكلام زوال العقل إما أن يكون بجنون أو إغماء أو سكر فهو ناقض، إما أن يكون بنوم فهو ناقض مطلقا إلا في صورتين: نوم النبي صلى الله عليه وسلم ذكره بعض فقهاء الحنابلة، واليسير من القائم والقاعد، وباقي الهيئات ناقض. نعم. وين؟ يقصدون قليل أو كثير، قليل أو كثير. نعم. طيب، شيخ الإسلام عرض المسألة في شرح العمدة هنا، قال إذا شك المتوضئ هل نومه مما ينتقض به الوضوء أم لا؟ شخص توضأ وجاء هنا واستند على التكاية، ثم شك هل حصل أن انتقض وضوءه بهذا النوم اليسير أم لا؟ إيه؟ بس في شك الآن. إيه؟ ها؟ أيوه، اليقين لا يزول بالشك. نعم، هذا نحيل إلى القاعدة المعروفة، ما دام حصل الشك عنده. والأصل في الكلام هذا إذا لم يحصل شك، الكلام هذا في الأحوال العادية التي ليس فيها شك. أما إذا حصل الشك فنرجع إلى القاعدة المعتادة في هذا: اليقين لا يزول بالشك، واليقين أنه متطهر. نعم، والنوم عارض، فنقول نحيله إلى اليقين، وهو أنه ليس بمنتقض الوضوء. نعم. هيئة نوم الرسول، يوم تقول نوم الرسول، هل هو هيئة نوم الرسول ولا خاص بالرسول صلى الله عليه وسلم؟ لا، خاص بالنبي صلى الله عليه وسلم. نعم، هذا خاص بالنبي صلى الله عليه وسلم. ذكروا هنا استشكال، قالوا الأصل أن الإنسان متطهر، والنوم مظنة للحدث، والأصل الطهارة، فلماذا خرجنا عن هذا الأصل؟ ما هو الأصل الإنسان متطهر والنوم يعرض عليه، لماذا خرجنا عن هذا الأصل؟ يعني هذا استشكال أورده بعض شراحنا.
هذه ترجع إلى قاعدة أصولية: تعارض الأصل وإيش؟ والظاهر. تعارض الأصل والظاهر. الأصل أن الإنسان متوضئ، والظاهر أن من نام ينتقض وضوءه. فهل نعمل بالأصل ولا نخرج للظاهر؟ لا، نخرج إلى الظاهر في هذه المسألة وفي هذه الصورة، نخرج إلى الظاهر. ولذلك ذكرها ابن رجب رحمه الله، ذكر هذه القاعدة في قواعده، قال: يجوز الانتقال من الأصل وهو اليقين إلى الظن، فيعمل فيه بالظاهر ولا يلتفت إلى الأصل، كالشهادة. وش فيها الشهادة؟ لا، الشهادة أنك تشهد على شخص فيها ظن. أحسنت. الشهادة الذين يشهدون مثلا على أشخاص أو نحوه، سواء في حد أو في مال أو في غيرها، شهادتهم مظنونة، فنحن نحكم على هذا الإنسان بموجب هذه الشهادة، فنخرج عن الأصل وهو البراءة إلى أن نوجب عليه عقوبة بالشهادة إيش؟ المظنونة. فهنا تعارض أصل وظاهر، فخرجنا عن الأصل إلى الظاهر، وكذلك هنا. تفضل. أيوة. والرابع مس ذكر آدمي. ذكرنا الحديث هذا في الاستدلال على المسألة. والرابع مس ذكر آدمي تعمده أو لا، متصل ولو أشل أو كلفة أو من ميت، لا الأنثيين ولا بائن أو محلة، أو مس قبول من امرأة وهو فرجها الذي بين إسكتيها، لقوله صلى الله عليه وسلم: من مس ذكره فليتوضأ. رواه مالك والشافعي وغيرهما، وصححه أحمد والترمذي. وفي لفظ: من مس فرجه فليتوضأ، صححه أحمد. ولا ينقض مس شفريها وهما حافة فرجها، وينقض المس بيد بلا حائل ولو كانت زائدة، سواء كان بظهر كفه أو بطنه أو حرفه من رؤوس الأصابع إلى الكوع، لعموم حديث: من أفضى بيده إلى ذكره ليس دونه ستر فقد وجب عليه الوضوء. رواه أحمد. لكن لا ينقض مسه بالكفر. وينقض لمسهما، أي لمس الذكر والقبل معا، من كنث المشكل بشهوة أو لا، إذ أحدهما أصلي قطعا. وينقض أيضا لمس ذكره، أي ذكر الكنث المشكل لشهوة، لأنه إن كان ذكرا فقد مس ذكره، وإن كان امرأة فقد لمسها لشهوة. فإن لم يمسه لشهوة أو مس قبوله لم ينتقد، أو أنثى قبوله، وينقض لمس أنثى قبول الأنثى المشكل لشهوة فيهما، أي في هذه والتي قبلها، لأنه إن كان أنثى فقد مست فرجها، وإن كان ذكرا فقد لمسته لشهوة. فإن كان المس لغيرها أو مس ذكره لم ينقض وضوءها. نعم، هذا الناقض الرابع، وهو مس الفرج. مس الفرج. وذكر المصنف له شروط وأدلة. الأدلة ذكرها في أثناء عرضه للمسألة، وهو حديث: من مس ذكره فليتوضأ. جاء برواية: من مس فرجه فليتوضأ. قالوا رواية من مس فرجه حتى يشمل مس الذكر من الرجل والقبل من المرأة. والدليل الثالث أيوة: ليس دونه ستر فقد وجب عليه الوضوء. هذا الدليل على المسألة وعلى شرط فيها. وأيضا ذكروا من الأدلة، قالوا أن مس الذكر مذكر بالوطء، فهو مظنة الانتشار غالبا. المس قالوا أنه مظنة الانتشار، فيعطى اللي قاعدة ذكرناها: نعطي المظنة حكم المئنة كما في النوم. طيب، قال: والرابع مس ذكر آدمي تعمده أو لا، متصل. ذكر هنا طبعا هذه المسألة ذكروا لها 5 شروط. الشرط الأول: أن يكون ذكر آدمي، فخرج به مس ذكر غير الآدمي. ونقل شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله الاتفاق على عدم النقض بمس فرج الحيوان. قال: تعمده أو لا، مس ذكر آدمي. طبعا مس الفرج هنا يشمل مس الإنسان فرجه وفرج غيره، فقال: مس ذكر آدمي تعمده أو لا. قالوا يعني تعمد هذا الفعل ولا لا؟ ما تعمده، مثل لو أن إنسان ذهب إلى الحمام ليقضي الحاجة، وأثناء
بعدما توضأ وانتهى ورفع ملابسه ونحو ذلك حصل منه مس لذكره غير متعمد، فمثل هذا أيضا قضى حاجته في الحمام وتوضأ، ولما جاء يرفع ملابسه حصل منه مس غير متعمد فلا يضر، يعني الأمر مطلق متصل. خرج بذلك الذكر المنفصل المقطوع. قال ولو أشل، يعني لا نفع فيه، أو قلفة وهي ما يقطع عند الختان، أو من ميت، قالوا لبقاء اسمه وحرمته ولعموم الخبر. وسواء كان الآدمي صغيرا أم كبيرا، وسواء كان الماس ذكرا أو أنثى. هم لما قالوا في هذه المسألة قالوا مطلقا، سواء كان الآدمي صغيرا أو كبيرا، وسواء كان الماس ذكرا أو أنثى. قال للأنثيين، يعني الخصيتان، فهي في قول عامة أهل العلم ليس فيها نقض بمسها، لأنه لا نص فيه وليس في معنى المنصوص، ولا البائن وهو المقطوع. طبعا هذه لما ذكرنا الشروط تخرج من الشروط. أو محله، أو محل الذكر البائن، يعني لو قطع الذكر فمس محل الذكر المقطوع فلا ينتقض وضوءه. أو مس قبل من امرأة، قال وهو فرجها الذي بين يسكتيها، لقوله صلى الله عليه وسلم من مس ذكره فليتوضأ. فقالوا هذا لفظ عام يشمل كل ما تقدم في المس لشهوة أو لغيرها من كبير أو صغير، كان الماس ذكرا أو أنثى، وسواء كان العضو الذي مس به أصليا أو زائدا، فهذا مطلقا. طبعا في هذا النقض بمس الذكر رواية أخرى أنه ليس بناقض للوضوء ولو كان بشهوة، إلا إذا خرج معه خارج. واستدلوا على ذلك بالحديث، حديث طلق إنما هو بضعة منك، وقالوا قياسا على ما لو مس الإنسان أي شيء في بدنه فغير ناقض، لو مس الإنسان وجهه أو بطنه أو ظهره فليس بناقض، فكذلك هنا. وفي رواية أنه ينقض إن كان المس بشهوة ولا ينقض إن كان بدون شهوة. وشيخ الإسلام حمل الأمر على الاستحباب، قال يستحب الوضوء ولا يجب. طبعا تعرفون هنا ورد تعارض بين دليلين في هذه المسألة، حديث بسرة بنت صفوان من مس ذكره فليتوضأ، حديث طلق ابن علي إنما هو بضعة منك. والعلماء تعاملوا في هذا التعارض أو إزالة التعارض هذا بالمسالك المعروفة، بالنسخ والترجيح والجمع. فالنسخ قالوا أن حديث بسرة ناسخ. ليش؟ لأنه متأخر، فحديث بسرة من رواية من اللي رواه من الصحابة؟ أبو هريرة رضي الله عنه، وهو أسلم سنة 7 من الهجرة، وحديث طلق في السنة الأولى، فيكون ناسخ. قالوا أيضا من المسالك الجمع. وش وجه الجمع؟ أيوة، إن مس بشهوة فنحمل حديث بسرة على أنه إذا مسه بشهوة، وحديث طلق على المس بغير شهوة. وشيخ الإسلام سلك مسلك اللي ذكرنا قبل قليل، فقال نجمع بينها فنحمل الحديث على الاستحباب. والترجيح هذا المسلك الثالث، والمذهب ذهب إليه، فقالوا حديث بسرة نرجحه على حديث طلق. لماذا؟ لأنه متأخر، هذا أولا، وثانيا لأنه أصح، قالوا فقد نقله كبار الحفاظ، وثالثا أنه ناقل عن الأصل. ودائما إذا تعارض الناقل عن الأصل والمبقي على الأصل نقدم الناقل عن الأصل. إيش الأصل في الإنسان؟ عدم النقض والطهارة، فجاء حديث بسرة ناقل عن هذا الأصل، فما دام ناقل يقدم على المبقي. حديث طلق بن علي مبقي على الأصل اللي هو الطهارة، قال أنه ليس بناقل، لكن حديث بسرة نقل عن هذا الأصل. قالوا أيضا أن حديث بسرة أحوط وأبرأ للذمة. فهذه 4 موجهات للترجيح الذي ذهب إليه الحنابلة، وهو النقض بمس الذكر. ولذلك شيخ الإسلام رحمه الله ذكر في شرحه على العمدة أن نقض الوضوء بمس الذكر ورد من حديث 14 صحابيا رووه عن النبي صلى الله عليه وسلم،
وورد عن بعض الصحابة موقوفا عليهم، وقال هو شيء لا يدرك بالرأي والقياس، فعلم أنهم قالوه عن توقيف. يقول الشيخ الإسلام في شرحه على العمدة، وذكرت أكثر من مرة أن شيخ الإسلام رحمه الله في شرحه على العمدة يقرر المذهب ويستدله وينصره، وإن كان في الفتاوى يخرج عن المذهب ويرجح ما يراه باختياره. قال وفي لفظ من مس فرجه فليتوضأ، ذكرنا أنهم ذكروا هذه الرواية حتى يشمل القبل والدبر. قال ولا ينقض مس شفريها وهما حافة فرجها، هذا بالنسبة للمرأة لأنه لا يدخل في مسمى القبل. واستشكل بعضهم هذا، قالوا في الرجل قلتم القلفة داخلة، لو مس قلفته دخلت، وهنا في المرأة قلتم ليست بداخلة. قالوا القلفة من الذكر بخلاف هذا. قال وينقض المس بيد بلا حائل، هذا الشرط ليش؟ ذكرنا احنا أن يكون آدمي، وأن يكون متصلا، لا وأن يكون متصلا، وأن يكون بغير حائل ذكره ما ذكره. الآن سيرد وينقض المس بيد بلا حائل، هنا شرطين، أن يكون باليد وأن يكون بدون حائل. وينقض المس بيد بلا حائل ولو كانت زائدة، سواء كان بظهر كفه أو بطنه أو حرفه. يعني يقول يحصل النقض بالمس باليد، اليد يقصد بها الكف، ولذلك قالوا الحكم المعلق على مطلق اليد في الشرع لا يتجاوز الكوع. إذا نظرنا في الشرع إذا ما يعلق الأحكام على اليد فالمقصود به الكف، مثل قطع يد السارق، غسل اليد من نوم الليل، في التيمم وغيرها. قال بلا حائل، طبعا لما قال ينقض المس بيد يفهم منها أن إذا حصل المس بغير اليد فهو ليس بناقض. لو حصل مسه مثلا بذراعه أو بجزء آخر من جسمه فهو غير ناقض. قال بلا حائل، هذا القيد الرابع. نعيد القيود: أن يكون ذكر آدمي، وأن يكون متصلا، أن يكون المس باليد، أن يكون بلا حائل. قال بظهر كفه أو بطنه أو حرفه. ظهر الكف يعني حتى لو كان المس بظهر الكف، وهذا من مفردات المذهب. طبعا الجمهور من الحنفية والمالكية والشافعية يوافقونهم على النقض بمس الذكر، لكن يقولون بالباطن دون الظاهر. أما الظاهر فهذا من المفردات. وكذلك الحرف، قال أحرفه، حرف الكف من هذه الجهة أو من هذه الجهة، من رؤوس الأصابع إلى الكوع. قال لكن لا ينقض مسه بالظفر، لا ينقض لو مسه بالظفر. لماذا؟ لأنه منفصل. ولذلك لو مسه بالشعر أو بالسن فهو له ذلك الحكم. وذكرنا أيضا أنه لا ينقض لو مس الفرج بغير اليد كمسه برجله أو ذراعه أو نحوه. حد الكوع يا شيخ حسن. حد الكوع إلى حد يقول إلى الكوع، رؤوس الأصابع إلى الكوع. أي وين الكوع؟ ذكرنا سابقا. أي نعم، ذكرنا الكوع وإيش؟ والبوع. والكرسوع فين؟ في القدم. نعم، ذكرنا بيتين من الشعر بينا فيها معنى الكوع والكرسوع والبوع. ثم قال وينقض لمسهما، أي لمس الذكر والقبل، وبدأ في المسائل بذكر مسائل الخنثى المشكل. وهنا شرط نستفيده من الكلام في هذا، نضيف إلى الأربع القيود أو الشروط السابقة. وش هو؟ أيوة، أحسنت، أن يكون الذكر أصليا، فيخرج بذلك مع المسألة اللي ذكرها اللي فرع عليها الآن كلها تتعلق بهذا القيد وبهذا الشرط. هذا الكلام اللي ذكره في مسألة الخنثى المشكل. ويذكرون أنه أول ما ظهرت الخنثى المشكل كانت في الجاهلية قبل الإسلام،
حيث أن رجلا جاءه قوم مكثوا عنده 40 ليلة وهو يفكر في الحل، وكل يوم يذبح لهم ذبيحة، وكان عنده جارية ترعى الغنم، فقالت إن الغنم يوشك على الانتهاء، فقال والله ما حيرني أمر كهذا. قالت ما الأمر؟ قال الأمر كذا وكذا. فقالت له إيش؟ أتبع الحكم المبال. نعم، أي يجعل الحكم مناطا بالبول، فإن بال من آلة الذكر فهو ذكر، وإن بال من آلة الأنثى فهو أنثى. الموفق بن قدامة رحمه الله في سنة 600 المتوفى سنة 620 قال استفتيت في هذه السنة، يعني عندما ذكر هذا الكلام، في 3 قضايا. الأولى رجل ليس له آلة ذكر ولا آلة أنثى وله مخرج بين المخرجين يخرج منه البول والغائط. والثانية رجل ليس له مخرج لا آلة ذكر ولا أنثى وله مثل الغدة يخرج منها العرق وما يأكله يخرج رشحا. ورجل ليس له آلة لا ذكر ولا أنثى فما زاد عن يأكل وما زاد عن حاجته تقيأه. قال فهذا وأمثاله ملحق بالخنث المشكل. فذكر هنا أنه استفتي في 3 قضايا واقعة في زمنه كلها متعلقة بهذه المسألة. الخنث المشكل يقولون هو الذي له آلة ذكر وآلة أنثى، أو له آلة لا تشبه واحدا منهما، إما أن له آلتان ذكر وأنثى في نفس الوقت، أو له آلة لا نستطيع إلحاقها بآلة الذكر ولا بآلة الأنثى. وهو نوعان في الفقه: من يرجى اتضاح أمره فينظر ويمهل حتى يتضح أمره، ثم يبنى عليه الأحكام ويسمى بالخنثى غير المشكل. الثاني الذي لا يرجى اتضاح حاله فهو المشكل، ويدخل فيه من بلغ ولم يتضح أمره. بماذا يتضح أمره؟ قالوا بعلامات البول، فإن بال من آلة الذكر فهو ذكر، وإن بال من آلة الأنثى فهو أنثى، وإن بال منهما جميعا فالعبرة بالأسبق، فإن لم فبالأكثر. الثاني المني، فإن خرج من آلة الذكر فهو ذكر، وإن خرج منه المني من آلة الأنثى فهو أنثى. الثالث غلظ الصوت، فإذا حصل فهو ذكر. ظهور الثديين إن حدث فهو أنثى. ظهور شعر الشارب واللحية، فإذا حدث فهو ذكر. الميل، فمن مال للنساء فهو ذكر، ومن مال للإناث فهو أنثى. هذه 6 علامات ذكرت في كتب الفقه، ويبحثون المسألة بتوسع في باب في ميراث الخنثى المشكل غالبا، لكن ذكرناها لأن تقريبا يمكن هذا أول ورود لهذه المسألة. المصنف هنا ذكر كم حالة للخنثى المشكل؟ ذكر تقريبا حالتين، في الحالة الثانية صور. الحالة الأولى أن يلمس ذكر وقبل الخنثى المشكل معا سواء لشهوة أو لا، يعني أن يلمس ذكر والقبل من الخنثى المشكل في وقت واحد، سواء كان هذا اللمس لشهوة أو لا، فلينقض ولا ما ينقض؟ ينقض. قالوا لأن أحدهما أصلي قطعا وقد لمسه، أحد الملموس أصلي فقد حصل منه اللمس. الثاني أن يلمس الذكر والقبل في يعني منفردين غير مجتمعين. الحالة الأولى يلمس الذكر والقبل مجتمعين فهو ناقض مطلقا سواء لشهوة أم ليس لشهوة. الحالة الثانية أن يلمس القبل والذكر منفردين غير مجتمعين، فهذا له صورتان: الصورة الأولى أن يكون لغير شهوة فلا ينقض، والصورة الثانية أن يكون لشهوة. قال فهذه لها صور. الصورة الأولى أن يكون المس للآلة المشابهة لآلته، فالذكر يلمس الذكر من الخنثى فهذا ينقض، كأن يمس الذكر ذكر الخنثى أو الأنثى قبل الخنثى. لماذا؟ قالوا لأنه إن كان خنثى ولمس ذكر، إذا كان لمس ذكر الخنثى فقد لمس ذكره وهو ناقض، وإن لم يكن فقد لمس بشهوة، واللمس بشهوة ناقض سيذكرها بعد قليل. طيب، والصورة الثانية أن يمس الآلة التي لا تشابه آلته، كان يمس الذكر قبل الخنثى أو تمس الأنثى ذكر الخنثى فلا ينتقض وضوءه. لماذا؟ لأنه قد يكون أصلي. أيوة، لأن المس هنا قد يكون لعضو زائد،
واليقين عدم النقض، فلا نوجد النقض بأمر مشكوك فيه. نرجع نقرأ كلام المصنف. هو في هذه الصور قال: وينقض لمسهما، أي لمس الذكر والقبل معا. هذه الصورة الأولى، إذا لمس القبل والذكر مجتمعين من خنثى مشكل لشهوة أو لا، بغض النظر عن الشهوة ما تذكر هنا، ما دام حصل اللمس للعضوين مجتمعين فنغض النظر عن الشهوة، إذ أحدهما أصلي قطعا وليس بزائد، لأن تعرفون إذا الخنثى المشكل لابد أن يكون عند واحد أصلي والثاني زائد. قال: وينقض أيضا لمس ذكره، أي ذكر الخنثى المشكل لشهوة. احنا ذكرنا في الصورة الثانية، الصورة الأولى أن يلمس مجتمعين، الصورة الثانية أن يلمس منفردين، فإن كان لغير شهوة فليس بناقض، وإن كان لشهوة فهذه الصورة اللي ذكرها لمس ذكره. قال: لأنه إذا كان ذكرا فقد مس ذكره، وإن كان امرأة فقد لمسها لشهوة، فإن لم يمسه لشهوة فلا ينقض. أو أنثى قبله، أي وينقض لمس أنثى قبل الخنثى المشكل، لأنها إن كانت امرأة مثلها فقد لمست، نعم، وإن كان ذكر فقد لمسته، نعم، لشهوة. والكلام الآن لشهوة فيهما، أي في هذه والتي قبلها، لأنه إن كان أنثى فقد مست فرجها، وإن كان ذكرا فقد لمسته لشهوة. قال: فإن كان المس لغيرها يعني لغير إيش؟ لغير شهوة، أو مست ذكره لم ينقض وضوءا. اللي ذكرنا أن المس للآلة التي لا تشابه آلة. اتضحت هذه الصور. المرداوي ذكر في الإنصاف أن مسائل الخنثى المشكل لها 72 صورة. قال: واعلم أن اللمس يختلف، هل هو للفرجين أو لأحدهما، وهل هو من الخنثى نفسه أو من غيره أو منهما، وهل الغير ذكر أو أنثى أو خنثى، واللمس منهم هل هو لشهوة أو لغيرها، منهما أو من أحدهما. فتلخص هنا 72 صورة، ثم ذكرها بسط الكلام فيها، وبناها على 4 أصول، وهي مهمة. مبنى المسألة هذه: مس الذكر، ومس النساء، ومس المرأة فرجها، والممسوس هل ينتقض وضوءه أم لا. مس الذكر ومس النساء ومس المرأة فرجها، يعني هل المرأة تلحق بالرجل؟ احنا ذكرنا مس الذكر ذكره، طيب المرأة لو مست فرجها الملحقة ولا لا؟ والممسوس بدنه هل ينتقض وضوءه أم لا؟ تفضل. ولا لا زلنا في لا هذه النقض. تفضل. والخامس مسه أي الذكر امرأة بشهوة لأنها التي تدعو إلى الحدث، والباء للمصاحبة، والمرأة شاملة للأجنبية وذات المحرم والميتة والكبيرة والصغيرة المميزة، وسواء كان المس باليد أو غيرها ولو بزائد أو أشل، أو تمسه بها أن ينقض مسها لرجل بشهوة كعكسه السابق. وينقض مس حلقة دبر لأنه فرج، سواء كان منه أو من غيره، لا مس شعر وسن وظفر منه أو منها، ولا اللمس بها، ولا مس رجل لأمرض ولو بشهوة، ولا المس مع حائل لأنه لم يمس البشر، ولا ينتقض وضوء ملموس بدنه ولو وجد منه شهوة ذكرا كان أو أنثى، ولو وجد منه شهوة ذكرا كان أو أنثى، وكذا لا ينتقض وضوء ملموس فرد. نعم، هذا الناقض الخامس مس الذكر امرأة بشهوة. قال: والخامس مسه أي الذكر امرأة بشهوة لأنها التي تدعو إلى الحدث، لأنها يعني الشهوة، لأنها يعني الشهوة هي التي تدعو إلى الحدث. قال: والباء للمصاحبة. وش القصد بهذه الجملة القصيرة؟ والباء للمصاحبة، أيوة، يعني لابد أن تكون الشهوة حال اللمس، فلو لمستم جت الشهوة بعدها لا. والباء للمصاحبة يعني أن الشهوة تكون مقارنة لللمس. طيب، ما هي أدلة المذهب على النقض بمس المرأة بشهوة؟ استدلوا أولا بقول الله جل وعلا: أو لامستم النساء، وقالوا هذه الآية تدل على أن مس المرأة بشهوة ناقض،
وقالوا لأن المعهود، يعني في الاستدلال، أن المعهود في عرف أهل اللغة والشرع أن المقصود من مس النساء مس التلذذ والشهوة، يعني هذا الغالب. ثانيا قالوا أن مس المرأة لشهوة مظنة خروج شيء، والمظنة تعطى حكم المئنة كما ذكرنا، يعني ذكرناها في النوم وذكرناها في مس الذكر، والآن ذكرت معنا في مس المرأة. طيب ليش قيدتوا بالشهوة؟ لماذا قلتم؟ طبعا في مس الذكر قالوا مطلقا، لما جاءوا إلى مس المرأة قالوا بشهوة. أيوة أحسنت، ذكرها هنا اللي هي قرأناها قبل قليل، لأنها هي التي تدعو إلى الحدث، وأيضا لأنهم وجدوا أدلة حصل فيها مس للمرأة ولم يحصل فيها النقد، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبل بعض زوجاته ثم يخرج إلى الصلاة. وجاء أيضا في حديث آخر أن عائشة قالت كانت تكون رجلاي في قبلة النبي صلى الله عليه وسلم، فإذا قام بسطتهما وإذا سجد قبضتهما. وإن كان بعضهم قال هذا الدليل هو في الملموس بدنا، ما هو في اللامس، فالنبي صلى الله عليه وسلم لم يكن هو اللامس، إنما كان الملموس بدنه. طيب هذه الأدلة التي استدل بها فقهاء المذهب على النقض بمس المرأة بشهوة. هناك رواية أخرى أن مس المرأة لا ينقض مطلقا، طبعا هذا بقيد أن لا يقع معه الخارج، هذا قيد مستمر معنا. أما إذا حصل وأن خرج خارج خلاص، يعني لو خرج مذي انتقض الوضوء بالمذي بخروج الخارج، وإن خرج مني انتقض الوضوء ووجب الغسل بخروج المني. فالرواية الأخرى أنه لا ينقض مطلقا، وذكروا الأدلة اللي ذكرناها قبل قليل، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبل بعض نسائه وحديث عائشة. قالوا والملامسة الواردة في الآية المراد بها الجماع، أو لامستم النساء يعني جامعتم النساء. قالوا لأن ابن عباس فسرها لذلك، وهو مقتضى البلاغة القرآنية، لأنه ذكر في الآية موجب الحدث الأصغر وموجب الحدث الأكبر. في رواية ثالثة في المذهب ينقض مطلقا سواء كان المس بشهوة أو بغيرها، وهو مذهب من؟ لا أيوه ينقض مطلقا الشافعية، مذهب الشافعية، واستدلوا على ذلك بحديث عائشة اللي ذكرناه قبل قليل. ولكن شيخ الإسلام رد على هذا القول، قال وأما تعليق النقض بمجرد اللمس فهذا خلاف الأصول وخلاف إجماع الصحابة وخلاف الآثار، وليس مع صاحبه نص ولا قياس. يعني يقول أنك مجرد لمسك المرأة ناقض لا. قال هنا والمرأة شاملة للأجنبية وذات المحرم والميتة والكبيرة والصغيرة المميزة. وش المقصود بالصغيرة المميزة؟ هل هي التي يوطأ مثلها ولا لا؟ لا، قالوا المقصود بالصغيرة المميزة التي هي بنت سبع يعبرون عنها في بعض المواضع بالصغيرة المميزة، ويعبرون عنها في مواضع بالتي تشتهى. وأما إذا عبروا قالوا التي يوطأ مثلها فهي بنت كم؟ 9، فهي بنت 9. نعم. قالوا وسواء كان المس باليد أو غيرها ولو بزائد لزائد أو أشل، ولو بزائد لزائد يعني لو لمس عضو زائد من الرجل بعضو زائد من المرأة، أو بعضو أشل من الرجل لعضو أشل من المرأة. قال أو تمسه بها، أي ينقض مسها لرجل بشهوة، يعني كما ينتقض وضوء الرجل إذا مس المرأة بشهوة فكذلك المرأة إذا مست الرجل بشهوة انتقض وضوءها. قال كعكسه السابق. ثم قال وينقض مس حلقة دبر. طيب هذه المسألة لها صلة بالناقض الرابع، وذلك كان موضعها أن يذكرها في الناقض الرابع. الناقض الرابع اللي هو مس الفرج، الذكر والقبل.
فجاء هنا قال حلقة الدبر، قال وينقض مس حلقة دبر لأنه فرج سواء كان منه أو من غيره. ولذلك هذا أحيانا من إيش؟ من اللي ذكرناه عدم الترتيب في الزاد، ولا لو رجعت في المقنع اللي هو أصل الزاد تجد أنه ذكر هذه الجملة في الناقض الرابع. وابن قدامة في المقنع ذهب إلى أنه لا ينتقض الوضوء بإيش؟ بمس حلقة الدبر. ولكن زاد المستقنع قالوا دائما يتابع أحد فقهاء الحنابلة واسمه الدجيلي صاحب الوجيز، فهو يسير على ترتيبه وعلى أقواله غالبا، فوضعها صاحب الوجيز في هذا الموضع وجاء صاحب الزاد ووضعها في هذا الموضع. قال وينقض مس حلقة دبر لأنه فرج سواء كان منه أو من غيره. سواء كان منه يعني دبر نفسه، مس حلقة الدبر من نفسه أو مسها من غيره. قال لا مس شعر وسن وظفر منه أو منها ولا المس بها، يعني لا ينتقض الوضوء بمس الشعر والسن والظفر، ذكرناها لأنها منفصلة. قال منه أو منها، منه يعني مس المرأة بظفره، منه مس بظفره، أو منها مس ظفرها. مس الأولى منه يعني مس بظفره المرأة، ومنها مس ظفرها أو شعرها. نعم. قال ولا مس رجل لأمرد ولو بشهوة. وابن قدامة حكاه اتفاقا، قالوا لأنه ليس في النص ولا في معناه، والأمرد لا يشتهى، وإن كان في قول آخر قالوا الأمرد حكمه حكم المرأة، لا سيما مع وجود التلذذ من بعض من انقلبت فطرهم. وقالوا لأن الوطأ في الدبر يفسد العبادات، في الصوم يفسده، في الإحرام يفسده، في الاعتكاف يفسده، ويوجب الغسل، فما دمت ما أعطيته هذه الأحكام فأعطوه هذا الحكم. قال ولا المس مع حائل، فإذا كان المس بحائل فلا ينقض. قال ولا ينتقض وضوء ملموس بدنه ولو وجد منه شهوة ذكرا كان أو أنثى. وابن قدامة قال ما ينتقض بالتقاء البشرتين لا فرق فيه بين الماس والممسوس كالتقاء الختانين. ابن قدامة في رواية أخرى يرجحها رواية في المذهب أنه ينتقض وضوء الممسوس بدنه، يقول لأن ذكرنا في التقاء الختانين وجوب إيش؟ الغسل وسيأتينا، فإذا حصل التقاء بشرتين فلا فرق بين الماس والممسوس. قال وكذا لا ينتقض وضوء ملموس فرجه. طبعا ابن رجب رحمه الله في القواعد ذكر هنا قاعدة تتعلق بهذه المسألة، قال شعر الحيوان في حكم المنفصل عنه وليس في حكم المتصل به، وكذلك الظفر، تكلم عن شعر الحيوان وظفر الحيوان. قال وهذا جادة المذهب، ثم فرع مسائل وذكر منها هذه المسألة وإن كانت متصلة بالإنسان وليست بالحيوان. تفضل. وينقض غسل ميت مسلما كان أو كافرا ذكرا كان أو أنثى صغيرا أو كبيرا. روي عن ابن عمر وابن عباس رضي الله عنهم أنهما كانا يأمران غاسل الميت بالوضوء، والغاسل هو من يقلبه ويباشره ولو مرة، لا من يصب عليه الماء ولا من ييمنه، وهذا هو السادس. نعم، هذا الناقض السادس، ينتقض الوضوء بغسل الميت، وهذا من المفردات، من مفردات فقهاء الحنابلة. قالوا سواء غسله كاملا أو غسل بعضه، يعني لو اثنين اشتركوا في غسل واحد أو ثلاثة غسل ميت فكل منهم ينتقض وضوءه، لا يقتصر هذا على من غسل الميت كاملا. قالوا ولو كان المغسل في قميص، يعني لو كان الميت في قميص وغسل وهو في القميص، يعني وجد حائل، فينتقض وضوء المغسل. طيب، الدليل استدل هنا بما روي عن ابن عمر وابن عباس أنهما كانا يأمران غاسل الميت بالوضوء. والدليل الآخر ذكره في المغني وغيره، قال أنه روي نحوه عن أبي هريرة وحذيفة، قال الموفق ولا نعلم لهما مخالف من الصحابة، ولا نعلم لهما مخالفا من الصحابة، يعني أن هؤلاء الصحابة الذين نقلوا في هذه المسألة أنه ينتقض الوضوء بغسل الميت نقلت عن ابن عمر ابن عمر وابن عباس وعن أبي هريرة وغيرهم، وليس لهم مخالفا من الصحابة.
وهذه مسألة الإجماع السكوتي إذا ذكرها الموفق أو غير قال وهذا هو قول الصحابة ولا مخالف له فكان إجماعا. ثم قال والغاسل، يريد أن يبين من هو الغاسل الذي ينتقض وضوءه، من يقلبه ويباشره ولو مرة، لا من يصب عليه الماء ولا من ييممه. يعني أن الغاسل هو الذي يتولى المباشرة بالغسل وليس الذي يصب الماء أو ييمم ونحو ذلك. طبعا في رواية في المذهب وفاقا للجمهور، لأن ذكرنا هذه من المفردات، فتكون الرواية الأخرى وفاقا لجمهور الفقهاء أنه غير ناقض، أن غسل الميت غير ناقض للوضوء. قالوا لعدم الدليل، وما ورد عن ابن عمر وابن عباس ففيه ضعف، وعلى التسليم به فيحمل على الاستحباب أو على الوضوء بمعنى النظافة. وقالوا أنه قد ورد ما يعارض الأمر بالغسل، وهو قوله ليس عليكم في غسل ميتكم غسل إذا غسلتموه فإن ميتكم ليس بنجس. ليس عليكم في غسل ميتكم غسل إذا غسلتموه فإن ميتكم ليس بنجس. وهذا رواه البيهقي وجود إسناده. قال لا من يصب عليه الماء ولا من ييممه. الميت ييمم لعذر شرعي أو حسي، فالعذر الشرعي إذا عدم الماء، والعذر الحسي لو كان لا يمكن أي نعم أن يغسل هذا الميت، هذا يسمى عذر، يعني كان محترق البدن أو به جراحات أو نحوه، أو أحيانا يوضع في الثلاجة ويطول مدته فلا يمكن بعد ذلك أن يغسل. نعم تفضل. والسابع أكل اللحم خاصة من الجزور أي الإبل، فلا تنقض بقية أجزائها كالكبد وشرب لبنها ومرق لحمها سواء كان نيئا أو مطبوخا. قال أحمد فيه حديثان صحيحان، حديث البراء رضي الله عنه وحديث جابر بن سمرة رضي الله عنه. هذا الناقض السابع أكل اللحم خاصة من الجزور، وهذا أيضا من المفردات كالذي قبله، يعني النقض بهذا من مفردات فقهاء الحنابلة. قال أكل اللحم خاصة من الجزور. إيش معنى خاصة من الجزور؟ هل خاصة من الجزور ولا نقول العبارة أكل اللحم خاصة من الجزور؟ ها؟ أي نعم، أيوة، يعني ليس المقصود خاصة من الجزور، نصير نفهم أن إذا كان من غير الجزور، يعني الآن إذا قال أكل اللحم خاصة من الجزور هو يريد أن يبين ما يخرج عن هذا المفهوم، وأن هذا المقصود به أن يقتصر على أكل اللحم فقط، ونخرج لذكره، نخرج الكبد والمرق وغيره، عرفت؟ وهو يقتصر على اللحم، يسمونه اللحم الأحمر. أيوة، وليس مقصده هنا، لأن مسألة أنه إذا كان من غير الجزور فما يجب فيه الوضوء ولا يعتبر ناقض، ويقصد أن نقتصر على اللحم، أيوة، ويخرج غير اللحم من أجزاء الإبل. والسابع أكل اللحم خاصة من الجزور أي دون باقي الأجزاء. قال فلا تنقض بقية أجزائها كالكبد وشرب لبنها ومرق لحمها سواء كان نيئا أو مطبوخا. يعني يقولون النقض في المذهب النقض بأكل لحم الجزور مطلقا، سواء كان آكله عالما أو جاهلا، وسواء أكله نيئا أو مطبوخا فهو ناقض مطلقا. ثم قال أحمد فيه حديثان صحيحان، حديث البراء وحديث جابر بن سمرة.